السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري أمراض معدية وجهاز هضمي وكبد. أتشرف بوجودي معاكم. موضوعنا النهاردة عن طرق انتقال الإيدز. طبعا ده موضوع بيؤرق ناس كتير، على أساس عايز يعرف أسئلة بتدور في ذهنه. هل اللي حصل ده ممكن ينقله فيروس الإيدز ولا لأ؟ بنلاقي هذه الأسئلة كتير. هنرد على كل استفساراتكم بشيء من التفصيل، على أساس إن يحصل نوع من أنواع الاطمئنان، ويبقى عندنا توعية وفهم لموضوع الأمراض الجنسية بوجه عام والإيدز بوجه خاص. طيب، بالنسبة لموضوع الإيدز، طرق انتقال العدوى من الإيدز ده اللي احنا هنتكلم عليه النهاردة. لكن ده مش معناها ان هذه الوسيلة لنقل العدوى ما تنقلش الأمراض الجنسية الأخرى. لا، لكل مرض جنسي وسائل ممكن تنقل العدوى بتاعته. لكن النهاردة احنا هنخصص الحلقة دي عن مرض الإيدز فقط لا غير. طيب، بالنسبة لطرق نقل عدوى مرضى الإيدز من مريض الإيدز، هل ممكن ينتقل المرض أثناء الدراسة مثلا لو في طالب جنبي عنده إيدز؟ لا. هل ممكن ينتقل لي المرض أثناء العمل لو في حد بيشتغل في نفس المكتب بتاعي يكون عنده إيدز؟ لا، لا ينتقل المرض. طيب، أثناء حمامات السباحة، هل ممكن حمامات السباحة بيكون في 20 30 50 واحد، هل لو في شخص عنده ايدز ممكن ينقل لي المرض حتى لو انا شربت المية من حمام السباحة؟ لا، لا ينقل المرض. طيب، بالنسبة للحلاق، هل أدوات الحلاقة ممكن تنقل لي المرض؟ لا، أدوات الحلاقة مش هتنقل المرض في الغالب، لكن نظريا ممكن تنقل المرض. لو مثلا واحد حلاق في الحج بيحلق بنفس الموس لأشخاص متعددة وحصل جروح. طيب، بالنسبة لنوادي التجميل بتاع السيدات اللي بتعمل مانيكير وبيديكير، هل ممكن ينتقل ليهم المرض؟ لا. طيب، بالنسبة لو أنا بالغلط استعملت فرشة أسنان لمريض إيدز، هل ممكن ينتقل لي المرض؟ لا. طيب، برضك احنا بننصح ان فرشة الاسنان دي حاجة خاصة بيك انت فقط اللي تستعملها. كذلك القصافة بتاعت الضوافر دي من ضمن الحاجات الخاصة بيك. كذلك المشط. لكن كل الحاجات دي لا تنقل المرض، اطمن. طيب، بالنسبة للحجامة، هل الحجامة تنقل المرض؟ الحجامة الحديثة لا تنقل المرض، اللي هي بالكاسات. لكن زمان كانوا بيستخدموا الحجامة عن طريق مص الدم بالفم، دي كان ممكن تنقل. لكن الحجامة الحديثة لا تنقل المرض. طيب يا دكتور، أنا دخلت حمام عام، هل ممكن ينتقل لي المرض؟ لا، لا ينتقل المرض عن طريق الحمامات العامة. سواء لمست أقرة أو لمست حنفية أو استخدمت مرحاض، كل هذه الأدوات لا تنقل المرض. طب بالنسبة أنا أكلت مع مريض إيدز واستخدمت نفس المعلقة بتاعته، هل ممكن ينتقل لي المرض؟ لا، لا ينتقل المرض. الطعام والشراب لا ينقل المرض، والفيروس لو دخل عن طريق الفم هيموت في المعدة. الفيروس لازم يعيش داخل جسم الإنسان، لو خرج بره جسم الإنسان بيموت على طول. طيب، بالنسبة يا دكتور، ممكن عن طريق العطس وإفرازات البصق أو الكحة ممكن تنقل المرض؟ لا، الإفرازات دي لا تنقل
المرض لا ينتقل عن طريق العطس أو الكحة. طيب لو لمست دم مريض عنده ايدز وانا ما كانش ايدي فيها جروح، هل ممكن اصاب؟ لا. في ناس بتتخوف ان هي مثلا دكتور او ممرض وفي نفس الوقت ممكن اثناء حادثة لمس دم مريض، اتضح بعد كده ان هو عنده ايدز. لا، ما يحصلش عدوى. طيب بالنسبة في ناس بتسافر دول فيها مثلا ناموس أو حيوانات، هل الحيوانات بتنقل المرض؟ لا، الحيوانات بأنواعها المختلفة لا تنقل المرض، كذلك الحشرات لا تنقل المرض. طب هل ممكن دكتور السنان ينقل لي المرض؟ نظريا فقط، لكن عادة دكتور السنان بيعقم الأدوات بتاعته جيدا، اطمن. إلا إذا كان في مناطق ريفية بعيدة، وطبعا دي حالات نادرة ونظرية فقط لا غير. طب بالنسبة للتاتو، هل ممكن ينقل المرض؟ التاتو لو تم استخدام أدوات حادة وكان ممكن تصيب الجلد وتؤدي إلى دم، ممكن ينقل المرض. لكن التاتو السطحي اللي هو ما فيهوش أدوات حادة لا ينقل المرض. طب بالنسبة لحقن المخدرات، طبعا تنقل المرض، خصوصا لو استخدمت نفس الحقنة من شخص لشخص وكان واحد عنده فيروس الإيدز. طيب بالنسبة للأم اللي هي أساسا ما كانتش تعرف إن هي عندها إيدز، هل ممكن ينتقل الفيروس للطفل؟ أيوة، نعم، ممكن ينتقل من الأم للطفل أثناء الولادة وأثناء الرضاعة، طالما إن هي ما كانتش تعرف، وبالتالي ما بتاخدش العلاج. وبالتالي إحنا بننصح كل الحوامل ان هي تعمل اختبار فيروس الايدز، على اساس لو تم ان هي، لو عرفنا ان هي عندها ايجابي، بتاخد علاج معين يحمي طفلها من المرض. وكذلك احنا بننصح عادة الام ان هي اساسا ما ترضعش طفلها، لكن لو الفيروس اصبح سلبي نتيجة العلاج، يتم الرضاعة الطبيعية بعد استشارة الطبيب المعالج. طيب بالنسبة لممارسة الجنس، هل ممارسة الجنس بجميع أنواعها تؤدي إلى الإصابة بالإيدز؟ لا، لازم نعمل نوع من أنواع التوضيح لهذا الموضوع، لأن في أسئلة كتير تخص من الممارسة الجنسية. لو أنت أساسا رحت مكان زي ملهى أو مكان فيه سيدات بتمارس الجنس بالفلوس، احتمالات الإيدز عالية جدا. لو انت اساسا من الناس الشواذ اللي هم بيمارسوا الجنس عن طريق الشرج، احتمالية الإصابة عندك عالية جدا، تصل إلى أكتر من 20 مرة الإصابة العادية. طيب هفترض إنك أنت بتستخدم واقي، هل ده يحميك 100%؟ لا، ما يحميكش 100%، وممكن تصاب بفيروس الإيدز أيضا برغم استخدامك للواقي الذكري. صحيح الواقي الذكري بيحميك بنسبة عالية جدا، لكن مش حماية 100%. طيب بالنسبة للممارسة العادية، الممارسة العادية دي ممكن تنقل المرض لو حصل إيلاج وإدخال، ممكن طبعا تنقل المرض. طيب بالنسبة لاحتمالات انك انت اساسا تصاب بالمرض، لو زادت نسبة تكرار الممارسة الجنسية، او كان في عنف في الممارسة الجنسية، او في احتكاك قوي وعنيف، تزيد احتمالية اصابتك بالفيروس.
طبعًا زي ما قُلت الجنس الشرجي بيؤدي إلى زيادة نسبة حدوث الإيدز أكتر من 20 مرّة النسب العادية. طيب، في ناس بتسأل عن الجنس الفموي. الجنس الفموي لا ينقل المرض. طيب، حتى القُبلة الساخنة أو القُبلة الفرنسوية أو كل هذه الأنواع لا تنقل المرض. طيب، ملامسة الإفرازات الجنسية لرجل أو الإفرازات الجنسية لامرأة، هل تنقل المرض؟ لأ، لا تنقل المرض. طيب، انتشرت في بعض البلاد أو المدن النوادي الصحية وفيها مساج. هل المساج ينقل المرض؟ لأ، التلاصق الخارجي سواء بملابس أو بدون ملابس أو حتى لمس الإفرازات لا يصيب بالمرض. كل هذه الممارسات إحنا بنحب نوضّحها على أساس يكون الشخص فاهم وعنده وعي ثقافي جنسي. النقطة اللي أنا أحب ألفت النظر ليها، إن في بعض الناس عندها نوع من أنواع التوتر الشديد والقلق الشديد، وتقريبًا لو مارس ممارسة خارج إطار الزواج بيكرر تكرار تحليل الإيدز أكتر من 5 مرات أو 10 مرات. أحب ألفت النظر إن دي نوع من أنواع التوتر فقط لا غير وقلق. طبعًا إحنا أساسًا القلق ده نوع من أنواع تعبير من الشخص عن مدى ندمه. لكن نحب نلفت النظر إن لو طلعت سلبي بعد 6 أسابيع من اختبار الكومبو، فأنت سلبي 100%. والأجسام المضادة دي لن تختفي في جسمك، هتفضل في جسمك على طول. حتى لو أخدت علاج الأجسام المضادة هتبقى موجودة، لكن الفيروس نفسه بيموت. يعني أنت أساسًا لو طلعت سلبي، أنت سلبي خلاص، اتطمن. أمّا بالنسبة للمريض اللي هو بياخد علاج، فالأجسام المضادة دي بتفضل موجودة عندك على طول، لكن اللي يهمني هو وجود الفيروس اللي بيتم القضاء عليه والتحكم في مضاعفاته عن طريق العلاج. أشكركم جزيل الشكر، أرجو إن كنتم تكونوا استفدتوا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.